واخيرا رح نمسكه لجلال. بس يلي بيخاف من الموت بيندم يا اخي كرم، لانه جلال ما رح يرتاح قبل ما يخلص علي. اليوم بدي اجيب لك معي قميص عليه دم. اهلين وسهلين فيك. احكي مع هالبنت من شان ما تعيدها مرة تانية. كيف يعني؟ لسه ما وصلنا على المكان اللي بيخوف. في قصة بدنا نحلها نحن الاثنين وبس يا أخي كرم. اتركن، ما دخلهم. مستحيل. الوضع كتير سيء، إذا ما حليت شغلة يسار تنكشف كشرطي. نحن شغلناك معنا يا ولد. ما قدرت اقول لك لا يا امي. واقف واقف، لا تقوس. مين بيكونوا بالنسبة إلك؟ قل لي شو قيمتهم عندك. هي قصة قديمة. لأنه ما حتكون أول واحد وقع بهالفخ. تعالوا، أنا لقيت كرم وعم الحقه هلا. تشاهدون هذا المسلسل الساعة 11 مساء على ميكس بالعربي.